السلام البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كي بقيتو؟ مزيانين؟ نبداو بالصلاة على النبي. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد. هاد النهار جيت معكم فيديو جديد، وصفة جديدة. نتمنى تعجبكم ان شاء الله. معكم يوميات ام نادير. لا يعرفوها. ايوا، المهم كنضحك مع خواتاتي. نبداو بالضحك بعدا شويه. المهم جيت معكم هذا النهار ان شاء الله بحول الله بواحد الوصفه مفيده البنات، مفيده بزاف بزاف بزاف. نتمنى ان شاء الله الشفاء للجميع. وشكرا خواتاتي كاملين داخل الوطن وخارج الوطن. الله يحفظكم ويستركم. هنا البنات غادي ان شاء الله نبدا معاكم. مهم دانون مسوس وواحد راس الثومه. اللي عنده البنات الطانسيو كيطيح ما يكثرش الثومه، يدير غير واحد شويه، يدير شي 3 سنين فين هكا كلها. اما اللي عنده الطانسيو كيطلع بحال ديالي معليش واخا ياكل حتى 2 ريوس الثومه ماشي مشكل، ما يخافش. يعني الثومه راه مفيده للطانسيو. اللي كيكون كيطلع له الطانسيو ياكل الثومه، يعني كطيح الطانسيو. المهم غادي نقي هاد الرويس نتاع الثومه. والله البنات واحد الفائده نتاع الثومه، والصراحه راها اللي ما كيعرفش قيمتها كيف والو. هي البنات الوصفه اللي كنت قلت لكم اللي داواتني من الكحه ومن صدري. حيت صدري البنات كان بحال الزواقه كيزوق، كي قال كيزغرت ماشي غير الكمان جا عندي في الصدر ديالي. ما كنعش دازت عليا. ما شكيت عليكم البنات، راكم شفتوا الحاله ديالي كي كنت في رمضان وقبطتني مده طويله راه من رمضان وهي فيا. واحد الشيء ما نقول لكمش، واحد الصديقه ديالي جات عندي مسكينه ولقاتني هكاك وقالت لي ها سمو ديري عليك بالثومه ودانون السوس. وواحد الفائده البنات ما نقول لكمش، الصراحه غزاله. دابا غادي نقي الثومه ديالي وغادي نغسلها من الغبره. وغادي كلشي غادي نديرو حداكم ان شاء الله بحول الله، ونتمنى الشفاء للجميع. ودابا هاد الحساسيه راه ما خلات حتى شي واحد، راه ولات هي موضه كيف السكر. راه ما كاينش دابا السكر والحساسيه، والله البنات الا ولاو موضه. ما كاينش اللي تهضر معاك ولا اللي يهضر معاك وما يقولكش فيا السكر، فيا ال- الحساسيه وهذا الكوليسترول راه ولا. لا اله الا محمد رسول الله. عمرنا ما سمعنا بهاد الامراض، حتى ولينا كنسمعوا بشي امراض الله يستر وصافي. ولكن البنات هاد الحساسيه راه صعيبه معنا. قلت لكم كنت دخلت الورد، دخلت الزهر، هما اللي زادوا كملوا عليا. ولكن عمرها ما جاتني بحال هاد الحاله. عرفتي البنات راه صدري راه ما خليت حتى طبيب، وجميع الدواء درتو حتى من رابوز البنات مشيت شريتو الراسي حتى زعف عليا الطبيب بداك الحراره نتاع داك الكحه اللي ما كنتش كنعس. ولكن هاد الوصفه البنات كنعطيها لخواتاتي. المهم نتمنى لكم لهلا يعطيكم هاد الدقه هادي، لهلا يعطيكم هاد المرض. ولكن الا بنادم هكا يشوف هاد الفيديو يعني يخليه عنده. حنا في الدنيا يعني قال لك الله ينجينا من الدرقات. هاد الكحه هادي راه ما خلات حتى شي واحد. غادي نقطعها البنات هكا صغيوره، واللي بغى يحكها المهم انا غير قطعتها هكا. غادي نخليها البنات وغادي نزيد عليها هذا دانون يعني مسوس. هذه هي الطريقه يعني معها دانون. يعني واخا اللي ما كيعجبوش دانون ولا بزاف عليه ياكلوا فهاد الحاله هذه بعدا. انا كان مع سمو قالوا لي ديري نديرو. ما خليت البنات اللي كانوا الوصفات كاع اللي عندي انا درتهم، وكاع اللي قالوا لي الناس درتو. ولكن واحد الحساسيه دازتني صعيبه، لا يعطيها لشي مسلم. وان شاء الله غادي ندير معكم عاود واحد الوصفه في هذا الفيديو هذا. وصفه خطيره البنات، حيت مجربه من الجاره ديالي وهي اللي قالت لي الله يعطيك السر في سبيل الله حطي هذه الوصفه في القناه ديالك. دارتها يعني الاخت ديالها وبتجربه على عينينا وكل شيء، وهي اللي يعني رغبتني على هذه الوصفه نديرها. وكنتمنى ان شاء الله نتوما تعجبكم وديروها وبالشفاء اللي مريض يعني غادي نوريكم واحد الوصفه البنات مزيانه لاكزيما. كاين اللي كيقول لاكزيما، كاين اللي كيقول الصيبانه. المهم هذيك راه اصعب مرض هي. هنا المهم غادي نكمل بعدا معكم هذه. تابعوا معايا البنات الطريقه. انا المهم قطعت هاد الثومه هذه هاكا طريفات البنات. انا راه بقات وحيده دابا نقطعها.
نسيتها. غادي نزيد عليها البنات هاد الدانون مسوس، وغادي نخلط كلشي. غادي نزيد عليها داك الطاس كامل، يعني غادي نديرو يعني مع داك الثومه، وغادي نخليها البنات. انا راني درتها هنايا في الصباح، غادي نخليها حتى الليل، حتى نبغي نعس غادي نخليها تخمر، بحال غادي نخمرها في داك دانون وداك. هاد الثومه البنات راه كي قالوا الا قالوا انتيبيوتيك راه انتيبيوتيك نيشان. اي والله يشافي الجميع. ودابا الحمد لله البنات، اللهم ولك الحمد، بعدا صدري ما بقاش كي كان، ما بقاش داك الخنقه كتجيني. راه البنات كنت كنتخنق، راه كنت كنهود للسبيطار كيديروا لي اكسجين واحد الابره وعاد كنطلع، راه يوميا تقريبا كنت كنمشي. ولكن الحمد لله اللهم ولك الحمد، دابا منين درت هاد الوصفه كنشكر الصديقه ديالي الله يحفظها ويسترها ويخلي لها المهمه ديالها. يعني قال لك سال المجرب لا تسال الطبيب. الحمد لله. هنا البنات غادي ندير له السلوفان على داك الزليفه، نغطيها ولا بطبيصل ولا، المهم انا غادي ندير لها السلوفان وغادي نخليها. ما ديروهاش البنات في الثلاجه باش في الليل منين تبغيو تاكلوها ما تجيكمش بارده. غادي نخليها غير هكا على جنب فوق الطبيله وصافي حتى الليل. هنايا البنات نتوما كي كتشوفوا راني خمرتها، غادي ندير لها هاد السلوفان ونخليها نغطيها ونخليها باش ما تدخل لا غبره لا حتى شي حاجه. وصافي البنات، سيوا هادي هي اللي كاينه البنات. الله نتمنوا الشفاء للجميع. شكرا خواتاتي كاملين على الهضرات ديالكم الزوينه، لا يخطيكم. شكرا لكم بزاف، شكرا اللي كتتبعوني وكتخليو لي كومونتيرات زوينين. الله يحفظكم ويستركم ويبعد عليكم الحاجه القبيحه البنات، والحاجه اللي كضر الله يبعدها على جميع امه سيدنا محمد. هادشي اللي كاين البنات. المهم كاين اللي يطلب مني الوصفه نتاع الحكه، راني حاطه لكم البنات داك الوصفه نتاع الحكه. هذيك وصفه راها خطيره، ديروها. وغادي نجيب لكم ان شاء الله، راني ما لقيتش واحد الربيعه بعيده عليا، غادي نمشي لها ان شاء الله وغادي نجيبها وغادي نوريكم عاد واحد الوصفه اخرى نتاع الحكه. هذا البنات كينكيط، اللي كيعرفوا كينكيط هذا البنات للصيبانه ولا كزيمه، واحد السر ديالو ما نقولكمش البنات، ما نقولكمش. هذا بوحديتو هذا خطير. الناس اللي في الخارج ما عرفتش واش عندكم، يعني عند هذا يجيبوه، يعني ما كنظنش يعني بحال اللي تجيبوه من المغرب وصافي. يعني حنا هنا العشاب كتمشيو عند العشاب كتقول له عطيني قنقط كيعطيه لك، يعني معروف هذا هنايا. هاد كينكيطه البنات. المهم انا ما غاديش نوريكم المجمر، يعني ما شعلتش عاد المجمر. وهادي هنا دي تشعلوا البنات الفاخر، يعني ديروا فخرات هكا فوق المجمر تشعلوهم يزند هكا، وغادي تقبطوا شويه وغادي ديروها البنات فوق الفاخر وتبقاو تبخروا هكا، يا اللي عنده في رجليه يا اللي عنده في اليدين. غادي تبقاو هكا كتبخروا يديكم البنات ولا رجليكم ولا الله يستر اللي فيه هاد الكزيمه، وفوق المجمر يعني هو كيطرطق داك القنقط، وتحطوا يديكم هكا في الماء. شتا البنات راه الدود كيخرج، هذا راه الدود كيبقى يخرج من داك لاكزيما. هذه راه البنات داروها الناس وداروها بزاف، ودارتها جارتي، يعني ماشي الكذوب ولا، يعني كانت يديها لاكزيما ما يقدش شي واحد يشوف فيها ولا ياكل خبزها ولا عرفتي واحد الحاله كانت فيها. ودارت هاد قنقط وهي اللي قلدتني باش نحطها في القناه ديالي، قالت لك في سبيل الله حطيها للناس. يعني كاين بزاف اللي مريض بهذا المرض هذا نتاع لاكزيما، وهي الله يسر كتلصق وكطير. وهاد الوصفه هذه البنات راها ساهله، وراكم فهمتوني كيفاش غادي تشعلوا المجمر وغادي ديروا البنات يدكم ديروا شويه تهزوا شويه وديروا فوق المجمر يعني كيطرطق هكا، وانتم كتبخروا هكا اليدين ولا الرجلين ولا فين عندكم لاكزيما، وكتوليو تحطوا يديكم ولا رجليكم في البانيو فيه غير الماء من السباله من الروبيني. ووصفه البنات ما نقول لكمش غزاله. وكتلقاو البنات الدود، هي قالت لك الدود كان كيخرج من يدين الاخت ديالها، الدود هكا كيخرج. وكنتمنى الشفاء للجميع، كنتمنى ان شاء الله نكون نفيدكم بشي حاجه. وان شاء الله غادي نحط لكم راه عندي البنات في القناه نتاع الحكه، يعني سكينجبير والفورس، معلقه سكينجبير معلقه الفورس معلقه نتاع العرعر مدقوق والخل. كنرونوا داك الخليط بالخل وكتدهنوا فين ما عندكم الحكه كدهنوا داك الخلطه، راني دايرها في القناه. وهذيك راه وصفه واعره واعره، ولكن مازال نحط لكم واحد الوصفه اخرى ان شاء الله. غير نلقى داك الربيعه غادي نجيبها وغادي نشاركها مع خواتاتي. راني مشيت ولكن ما لقيتهاش،
لقيتها بعيدة وخصني نمشي لها إن شاء الله، وغادي نجيبها وغادي نوريها لكم. ونتمنى الشفاء للجميع، نتمنى الوصفات ديالي يعجبوكم، نتمنى تكونوا كتجربوهم وتستافدوا وبارطاجيو مع الناس والعائلة ديالكم البنات. كاين اللي كيكون عنده هذا المرض هذا، ويعني هذه حاجة ما غاديش نضر منها، ما غاديش زعما ماشي شي حاجة اللي تضر، يعني لا ما نفعت ما تضر. هذا اللي كاين البنات. نتمنى ان شاء الله تبارطاجيو هاد الفيديوهات ديالي باش كلشي يستافد. وشكرا لخواتاتي كاملين داخل الوطن وخارج الوطن، والهلا يخطيكم البنات. واللي ما فهمش شي حاجه يخليها لي في كومونتير ونفهمها لخواتاتي غير بشويه، والهلا يخطيكم. ومن الفيديوهات ديالي راه مفهومين، ولكن اللي ما فهمش شي حاجه هانا معاه. وشكرا لخواتاتي لكم كاملين داخل الوطن وخارج الوطن. اللي جاي ان شاء الله الله يجيبو على خير وبخير، والله يحفظكم ويستركم.